كيحفروا فيها الرخام. صباح النور الدراري. الفطور ديالنا جوج خبزات فرماجه، جوج بيضات واتاي. انا قاعد نجي فطور، نوصلوا لواحد البلاصة نقدو فيها واحد الفطور اللي هو ناضي. Let's go الدراري. حنا دابا كنتواجدو في مدينة بيغرا. غادي نشدو طريق الدراري نمشيو لواحد البلاصة. خليكم معنا. الله غادي طريق طويلة الدراري. شي تساؤل الدراري كيطيح ليا في الراس ديالي، شنو هو؟ علاش السطاسيونات داكشي علاش زوينة المنافسة شوية، المنافسة كتنفع كيستافد فيها المستهلك. station بحال station اش كيقول افريقيا المازوت ديال فيها شي 10 دراهم و 60، 10 دراهم و 67، ولا station وشحال ديال فيها سبحان الله. ولكن راه سولت حتى الدراري لقيت بلي البنزينه الدراري داير 64 دولار، داير 64 دولار البرميل. كل station شحال داير فيها ناقصين بواحد السنتيم، واحد جوج سنتيم كل station باش شحال ناقص تقريبا. داكشي علاش زوينة المنافسة. احيانا الدراري المنافسة كتنفع في شي حوايج. غنوصلوا لواحد البلاصة غادي نقدو فيها الفطور ديالنا وغنفطروا على خاطرنا. وشوف اللي بغى يربح العام طويل ما عندناش مشكل. وصلت هاد الدراري لواحد البلاصة هنا فوق الطريق، كتنهبط نشم شوية ديال الهواء، الهواء الطلق. نوريكم شحال في الساعة الدراري، شوف 5:42. هادي راه قديمة ماشي جديدة، يعني جديدة راه 6:42. كيكون واحد الجو خصك تشم هاد الهواء هذا، كدير الله. ومن 9 للفوق ما كيكونش الهواء نقي. دابا راه كيكون واحد الجو ناضي، خصك تشم هاد الهواء هذا. احسن حاجة تريني فيه في هاد الوقيته هادي، كيكون واحد اكثرية كيترينو هما في الصباح. شو على الطريق. انا دابا كنتوجه الدراري في ما بين بيغرا و إميم قرن. دابا هاد الطريقة ديال الدراري كتدي direct لأيت باها، وقرب ما بقى ليا والو باش نوصل لإميم قرن. هو شتاه. وهاد الطريقة هادي بيغرا، عرفتي كنضرب فهاد الطويلة ديالها طويلة، كتبان لكم هكا طويلة طويلة تبارك الله. لا طير يطير ولا بشر يسير. يلا اللي تسقاو الدراري نكملو طريق. هذا فين جا الدراري ديال إمام قرن. كاين هاد الطريقة هادي كتدي أيت واسو ولا التيمات ولا، وهادي كتدي للسبتيت بيه، وهادي كتدي direct لأيت باها. ها واحد ال station ديال الدراري شتو 10 دراهم و 76، station شي قديم هذا. ناري ناري هادي ما عرفتش شنو هي ديال الدراري. اي حاجة بانت لينا الدراري نقدروا نوقفوا نشوفوا واش كاين فيها. نوقفوا ما عندناش مشكل. نطلع الاخوان هنا واش كاين، يقدر يكون شي حاجة في الشكال. ما عرفتش. لا ممكن واقيلا تجيب. الطوموبيل جاية. Let's go. هذاك واقيلا كان dépôt، يعني البلاصة فين كيحفروا فيها الرخام، هنا فين كيحفروا الرخام. كاع هاد البلاصة هادي معروفة كيحفروا فيها الرخام. واحد الجبل الاخوان حتى هو كاع حفروه، كيجبدوا منه الرخام. اخوان بدينا كنطلعوا دابا مع الطلعة العبقه، وكطيح شوية ديال الندى. هنا فيها الضباب، هنا الاخوان كاين الضباب. انا الدراري وصلنا لهاد البلاصة هادي، هاد البلاصة اللي زوينة بزاف. هنا فين غادي نقادو الفطور ديالنا. غادي نهزو دابا داكشي اللي غنحتاجو، بينهم هاد البراد هذا، واحد المطيشه والخبز والبيض واتاي. هاد البوطه هادي معمرو فيها اتاي. كاين هاد الفرن هذا نقادو به مقيله ديال البيض، غادي نحطوهم هو الاول. شو على مناظر الدراري. دابا الدراري غنجيبو هاد الطاجين الدراري نطيبو به واحد العشاء، غيطلع ناضي. ما تقولش لي نسيت المقله، لا كاينه، ها هي كاينه مقلة الدراري، كاينه. هكاك مقلة. شنو باقي؟ خصنا الماء. كاين هنا واحد القرعة ديال الماء، هادشي اللي بان ليا وقيله على ما اظن. هكاك حكا اللي غيسولني، حيت عارف غيسولني شي واحد يقول لي بالنسبة لهاد البوطه هادي شحال كتدي. هذا الدراري طيبت بها، نشوف شحال باقي فيها. قول نيت كمل. هذا الدراري طيبت بها تقريبا واحد 4 ديال الطواجن، طيبت بها 4 ديال الطواجن وبرد ديالاتي. واحد الدايس كيشوف شوف هكاك. خصنا نركبو هادي، هاديك واقيلا بانت ليا بحال الا خوات، ما بقى فيها والو. نغسلو واحد البرادة الدراري. خصني نزرب، خصني نخفف نزربن مطيشه. ناري نسيت الموس، نجيبو الموس. انا يكون جبنا الموس. شو على الطريقة كيفاش غندير. راه نديرو اتاي هو الاول، ندير هو الاول هاد اتاي. شحال نديرو كلمة كيفاش. نقطعو مطيشه. دابا الاخوان تيطلع. تخيلوش معايا نسيت شي كاس، نسيت الكاس ما جبتوش معايا. خصني نلقى الحل دابا. وجدت هاد القرعة هادي، القرعة الصغيرة. كيبان ليا. تجمعات هاد القرعة هادي. غنطرطقو بعدا هاد البيضات هادو. بسم الله. بوكا نخلفو بحال هكا. تفكرت بلي عندي واحد الكاس هنا، يلا تفكرتو قلت كاع واش كاين. déjà كاين هنا واحد الكاس، ولكن خصو يتغسل مزيان، ولكن موسخ ديال بصح. الله يبارك. احسن حاجة هي الدقيقة هذه. مع الدقيقة ديالتي الله، احسن دقيقة، احسن تكه ديال البيض، احسن تكه ديال. بسم الله. ناضي. شتو حلو، شبريكم نتبعوه، واش نتبعوه بالحجر. حلو فرا شي حاجة مفسدة. هربان. جوج حلالف. نشاط لينا شوية ديال الخبز، غنفرتوه بحال هكا على حساب الفراغ، وغندير واحد البلان حتى هو واعر، نديرو بحال هكا خصو يتفرز. قبلوا علينا بهذا ال vlog هذا الاخوان، نتمنى يعجبكم. ما تنساش واحد like، subscribe، شي commentaire زوين.